السلام عليكم، نتمنى نلقاكم هذا الفيديو بصحة واحوال طيبة وانتم كتشاهدوا. اليوم غادي يكون واحد الفيديو خفيف وسهل، غادي يعطيكم واحد الافكار بسيطة الا عندكم هكا des fruits اولا شي dessert كتفضلوه اللي موجود عندكم. غتحضروا واحد الطبيصيل هكا مشكل ديال الفواكه، كيجي في المنظر زوين وحتى في الماكلة كيجي هكا سهل. تبعوا معايا الفيديو. Et voilà، هذا هو الشكل النهائي ديال هاد ال plat ديال les fruits. كيجي زوين بزاف في الشوفه، كيف كتشوفوا المنظر صراحة حاجة مهمة كثير. شي اللي غادي يكونوا عندكم الضياف ضروري هكا. كيجي في الحطه زويون، وشفتوا غير حبه حبه من الحاجة خرجت تبارك الله هاد الكمية. Plat هذا اللي كيكون moyen ماشي غير صغير. الشوفه ديالو حتى ملي يكونوا الناس كياكلوه كتجيهم كيسهل عليهم انهم ياكلوا les fruits ديالهم كاملين. تقدروا تزيدوا كاضافه، انا غير ما عندي الصراحة كنديرها واحد sauce chocolat اولا sauce caramel، كتزينوها كبيرة من الفوق، كتجي على شكل خطيطات، كيجي المنظر احسن وافضل. نتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال اعجابكم ويكون جاكم خفيف على قلوبكم. نتمنى اللي كيشوف القناة اول مرة يضغط زر الاشتراك ويضغط like باش يوصلوا كل جديد اللي كنحط ان شاء الله. الى اللقاء في وصفه جديدة وفيديو جديد.